السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه. اليوم غادي نشارك معكم كيك بالحامض والكوك. هذا هو الشكل ديالو. دوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. 4 البيضات، شويه ديال الملحه، وكاس ديال السكر، سكر فاني، قشره ديال الحامض محكوك. نطربوا كلشي مزيان. كاس ديال الزيت، عصير حامضه تقريبا 5 المعالق كبار، كاس ديال الياغورت ونكهة الكوك، نص كاس ديال الكوك. خلطوا كلشي مزيان. هنايا غندير الدقيق، الكاس الاول، الكاس الثاني، نص كاس. المجموع في 2 كيسان ونص. كيس ديال الخميره ديال الحلوى 15 غرام.